السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. باش تعرف هذاك بوغرين كيفاش سينا في الرجاء الحاج بوشروان هو اللي كان دخل وهضر معاه واحد قال لي راه هذاك بوغرين كذا راه جا للمغرب، هو كان جاي يشوفها la famille ديالو، وكانوا في الاول غيجيبوا الرجاء شي لاعب اخر ما كانش بوغرين كاع، وخالد فاكرني هو بوشروان كيهضروا حتى لواحد النهار الصباح بودريقه خصنا نلعب كذا بوغرين ما سيناو ليه ولا هو la vedette، هو le meilleur joueur في البطوله، parmi les meilleurs نقولوا، parmi les meilleurs. هو وزحزوح كنظن. كاين واحد خمسة ولا سته. شوف هذا الشيء باش كتشوف la famille ديال الرجاء كيفاش خالد فكرني مع بوشروان كذا جابوه، كل واحد كيبقى من بلاصة وكيجيب واحد من بلاصه. هذا الشيء اللي زوين، هذا الشيء اللي زوين في هذا الشيء اللي خصو يكون في كاع. انت عادي ملي كتقول لي بوشروان، بوشروان مالو غادي يغلط في العاد؟ ما يمكنش. ما غاديش يغلط في العاد. كي غديروا لهاد الاتجاهات اللي جايين اخويا خالد؟ هذا سؤال مهم. مهم. شوف كيف غاديك الشيء اللي باغي. خليه. اللي باغي. خليه، لا انا هو. دابا بلاتي. شوف ماي اخلي. بلاتي انت، بلاتي سولك. حزونه. بلاتي دابا انت واش عندك شي نقاش على ال litige؟ معلوم. راه ال litige عند المغرب كامل، راه المغرب كامل غارق. كلشي غارق. باش نكونوا واضحين. كلشي غارق. كلشي غارق. كلشي غارق. شتي تقدر دي. حنا قلنا العكس، انا ما قلناش العكس. هو الرجاء كنهضروا على الرجاء بحال هي اللي عندها ال litige، مسالة عادية كلشي. لا انا سولتك على واحد هذا معين بغيت نفهمه، ماشي اما ال litige. راه الخطورة ديال ال litige انكم نتوما مشاركين في العصبة وعندكم litige كثير. مشاركين في العصبة وغنشاركوا ان شاء الله، وغادي نرفعوا المنع وغادي نشادبوا لاعبين ان شاء الله جدد. وغادي زيد باش تغرق عاوتاني غرق على غرق. مشكل هذا الفيلم ديال les litiges ما غيساليش. علاش غرق على غرق؟ حيت انا نعطيك مثال صغير. انت دابا قلتي لي دومينغو، انتم جبتوا لعاب الحمد لله فاريتوها معاه ب 100، ولكن في الاصل راه جا ودا 100 وما ما ما ما, ما دارتوش. دابا البارسا والريال، البارسا والريال كاع اللعابه اللي كيتعاقدوا معاهم كينجحوا 100%. بعد من البارسا والريال، وبعد من البارسا والريال. خليك في دابا البارسا والريال. لا لا جات فاهم. قول لي شحال من لعاب بلاتي. والتشبيه بين البارسا والريال هنينا. قول لي انت، قول لي. قال لك واحد خالد صدق جبتو من هذه السنين هو خالد الله يحفظك. قال قول لي انت. دابا الرجاء راه نشاتبوا مجموعة ديال اللاعبين، راه الا مثلا كان واحد المستوى ديالو ماشي هو المستوى اللي كنا حنا كنتصوروا انه غيكون وما نجحش في ال système ديال المدرب، الا كان واحد رابحين. ما خليناش litige من واحد. عطيني دابا انا كنقول كاع les étrangers اللي جبتو واحد ما نجح. انا كنقول لك بالنسبة لي كلشي ناجح. فينا ما انت كتهضر لي على النجاح، واش فيهم لعب شي واحد كاع في الاصل؟ هذاك دومينغو، هذاك الاخر ديال كاين جوج جوج ابريغو، جوج هو ابريغو. يلا هذاك التونسي قدا الغرض كيدخل القسمين ربع ساعة بعدا مارك واحد جوج بيوت بعدا quand même. واش هذوك جوج بيوت حاسمين ولا ماشي حاسمين في مسار البطولة الوطنية؟ سيدي حاسمين مزيان، سيدي حسبهم حاسمين. ليلة السعودية راه خداو نيمار راه ما كيلعبش معاهم. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.